السلام عليكم. طبعا كثير طلبوا من عندنا فيديو توضيحي للمنتج مالتنا، منتج فيرجينيا كير. طبعا هاي العلبة مالته. اول شي نجي ناخذ العلبة نفتحها. في العلبة اكو ظرفين. طبعا هاي فتحتها على مود اوضح لكم، هو ما يحتاج مقص منه لو تلاحظون، بس مجرد تفتحوه خلاص. هذه العلبة، الظرف بالبداية اكو ظرف ورقي تفتحوه على كيف. طبعا هاي تكون قبلها تنظيف للمهبل وايدها نظيفة يابسة ما بيها مي، لان هو طبعا يتفاعل مع انزيمات المهبل، فاكيد اي مي يأثر عليه. هذا هو غشاء البكارة، هذا powder عبارة عن دم وريحة دم. هذا هو راح يتكون الغشاء، مادة جيلاتينية رقيقة جدا. هذه الإيد يابسة راح تكون تلزم منها تدخل داخل المهبل بعد 3 سنتيم أو 7 سنتيم قبل ساعة من الجماع. هذا الغشاء مع الإفرازات المهبلية راح يصغر ويتكون الغشاء. هذه المادة هي اللي حضراتكم لو تشوفوها، هي راح يكون بها الدم وريحة الدم.